فيديو حق اليوم فيديو روعة جدا بيفيدك في حالة لو جيت اندونيسيا، فانصحك بمشاهدته للاخير لانه بيفيدك جدا جدا جدا. يا حياكم الله واهلا وسهلا في هذا المقطع الجديد الذي بنتحدث فيه اليوم يعني عن معلومات مهمة. اليوم بتكون معلومات مهمة بنتحدث عنها في هذا المقطع، ضرورية جدا. فأتمنى من الجميع مشاهدة الفيديو حتى الأخير لأنه بيستفيد منه 100%. موضوع اليوم اللي بتحدث عنه تكلفة، يعني كحد متوسط من التكلفة الذي بتنفقها أنا في بونشاك، من ناحية المواصلات ومن ناحية السكن ومن ناحية المطاعم ومن ناحية خرجت الأماكن السياحية. بنتحدث عنها يعني بشكل متوسط، مش هم يعني حاجة رسمية أو حاجة أكيد، هذا بيكون بشكل متوسط. كونوا معنا. ما قلنا لكم نتحدث عن كل خطوة بخطوة، كل حاجة حدة. فأول حاجة عندما توصل إلى مطار جاكرتا أهم حاجة تحتاجها أنت هي المواصلات. طبعا المواصلات من جاكرتا، من مطار جاكرتا إلى بونشاك إلى حيث المكان الذي بتجلس فيه بيكلف عليك حدود 500 ألف كمشوار واحد فقط، لأنك السيارات اللي بيكونن في المطار ما هيش موجودة في جاكرتا. فمعنى هذا هو بيوصلك ويرجع إلى جاكرتا. في بونشاك لما توصل بونشاك فأهم حاجة في المواصلات إنه تستأجر لك سيارة. ليش؟ لأنه سيارة يعني يكون معك واصل، وقت ما تحتاجه تتصل له يجيك على طول. بينما في بعض الأشخاص يوصل له هنا يحاول إنه يستأجر من هنا. الاستئجار هنا عكس المدن. هنا لما تأخذ عن طريق البرنامج إما إنه يرفض أو إنه يطلب مبلغ ضعف المبلغ اللي موجود في البرنامج. مثلا إذا طلبنا مشوار من هنا مثلا إلى دمار اللي هو قريب، يعني يقول خليه 20,000، لا بيقول لك أنا أشتي 100,000. إنه هنا ما فيش هذه الحاجات، هنا كل واحد بيستأجر سيارة خاصة به. فما الأفضل من ناحية المواصلات إنك تستأجر لك سيارة خاصة بك، أو إذا كنت شخص وحدك إنه يكون معك دباب خاص بك، يعني الدباب مع السواق خاص بك، لأنه السائح ممنوع يسوق هنا بسبب الحوادث اللي وقعين. الآن منعوا أي سائح يكون سائق الدباب، يعني يكون معك سواق. طبعا إذا قلنا سيارة فالمبلغ بيكلف عليك من حدود يعني كحد أقصى 500 ألف طول اليوم يكون معك. طبعا في المطاعم يعني تغدى، تجيب الغداء معك، الغداء حق السواقين معروفين. هذا بالنسبة للمواصلات. وأنصح أي واحد في اندونيسيا أو بونشاك إنه يكون معه سواق خاص به، أفضل له وأأمن وأحسن. لأنه أول حاجة السواق داري بالأماكن السياحية، داري بالحاجات، داري أن يوديك، يعني تقدر يعني تتحرك بحرية بأريحية. بينما لما استأجر متعب، يوصلك للمكان اللي تشتيه وبعدين يروح وبعدين تحنب. بعض الأماكن ما يوصلش فيه هنا الابليكيشنز، لو ما تجي تحجز ما يوصلش. فهذه بالنسبة للمواصلات. الآن نجي لموضوع المطاعم أو الأكل. في إندونيسيا الكثير من الناس بيقول لك المعيشة رخيصة في إندونيسيا، المعيشة رخيصة، وإحنا سوينا تكلمنا عن هذه الحاجة عدة فيديوهات، وقلنا لكم في حالة إذا أنتم تشتهوا حياة رخيصة في إندونيسيا فما عليكم إلا أن أنتم تتعودوا على الأكل الإندونيسي. ومعظم العرب مستحيل أنه يتعود على الأكل الإندونيسي إلا الذي قد عاش في إندونيسيا لفترة طويلة جدا. في هذاك الوقت يقدر أنه يتعود على الأكل الإندونيسي. بينما الأكل في المطاعم العربية صحيح أنه الأكل حلو بس غالي. يعني إذا كنتوا مثلا 3 أشخاص احتمال يطلع عليكم لحدود 500 ألف في هذا، حدود 500 ألف إذا كنت مقتصد، أو إنها 400 في حال إذا كنت مقتصد بشدة 400 ألف. في مطاعم كثير يمنية بالذات في الجبل، فأهم 3 مطاعم برشح لكم. في الدرجة الأولى الذي هو مطعم ريم البوادي،
الدرجة الثانية بعده معك مطعم ريدانو كمان. هذا المطاعم اللي معروفات في بونشاك. أما في مطاعم باقية إندونيسية بس زي ما قلنا لكم كله إندونيسي. إذا عندك إنك حب لاستكشاف الأطعمة الأخرى فهذا خيار مناسب لك. ثاني حاجة بالنسبة للسكن. السكن في بونشاك الكثير من الأشخاص يواجه صعوبة في بونشاك من ناحية السكن، بالذات أيام السياحة، أيام ازدهار السياحة عندما تكون بونشاك ممتلئة، فهنا يكونين الإيجارات أو الفلل ممتلئة تماما. والآونة الأخيرة بعد ما وقعت الفيضانات في بونشاك في بعض المناطق تم إغلاقها، يعني ما عاد في سيارات تدخلين مدة تقريبا 9 أشهر، ما عاد في سيارات تدخلين، ما تدخل إلا دبابات بس. في هذه الحالة بتكون هناك أزمة نوعا ما في السكن. طبعا متوسط سعر السكن شوفوا زي ما تشوفوا، هذه فلل، هذه عبارة عن فلة وهذه فلة، هذا فلتين. طبعا الفلة الواحدة عبارة عن غرفتين، غرفة فوق وغرفة تحت مع مطبخ وحمام أكرمكم الله وصالة، وهذا المسبح عام. شوف هذا المسبح اللي خلفنا، هذا مسبح عام. طبعا مثل هذا الفلل سعرها في اليوم ب800,000. باقي في هذا الغرف اللي غرفة شخص واحد، غرفة وحمام أكرمكم الله، في غرف فوق وغرف تحت، هذه سعرها باليوم 350,000. هذا اللي في المنطقة هذا. أما المناطق الثانية في معك في كتابونجا، معك هنا في بونشاك، معك في سيانجور، معك أماكن بعيدة. بس الفلة كل فلة ولها يعني مبلغ، في تبدأ من 1,800,000 إلى 2,500,000 3,000,000 تحصل أكثر، كلها على فخامة الفلة وعلى موقعها وعلى مكانها. فهذه أهم الحاجات اللي لازم تركز عليها. يعني لو جينا نحسب كم بتصرف في اليوم، طبعا الإيجارة هنا في إندونيسيا بالنسبة للفلل في بونشاك هنا هي باليومية ولا سنوية. فلو جينا نحسبها نقول مثلا إذا قلنا متوسط المواصلات قلنا 500,000 في اليوم، زائدا 500 أكل. بالنسبة للغداء يعني لو قلنا 1,000,000 فطور وغداء وعشاء، بيكون هنا 1,500,000. إضافة إلى مثلا لو نقول 2,000,000 إيجار فيلا، يعني بيكون 3,500,000. هذا بالنسبة مواصلات سكن أكل فقط. أما بالنسبة للأماكن السياحية، السائح لما يروح أي أماكن سياحية فهو يدخل بسعر السائح. في بعض المناطق مثل سفاري يدخلها ب500,000، في مناطق أخرى يدخلها ب120، في مناطق أقل، في مناطق أكثر. فأنت اضرب في حسابك إذا بدخل في 3 مناطق يوميا، فاضرب نقول 500,000 ما عدا سفاري حقها 500 للسائح، فنقول 500,000 لزيارة المناطق السياحية، فبيكون هنا 4,000,000 يوميا. يعني السعر الذي بتصرفه في بونشاك باليوم 4,000,000. هذا المتوسط. وهذا ما حبيت ان انا اوضحه لكم، وحبيت ان اوصل، لانه رغم الاسئله الذي وصلت كثير اتكلم كان متوسط الانفاق الذي ننفقه في اندونيسيا في حاله لو جينا سياحه. انا اتكلم الحين على المواصلات، هي شخص واحد ولا شخصين سعر واحد. بالنسبه للاكل زي ما قلنا 2,000,000 لشخصين او 3 مليون لشخصين او 3. بالنسبة للسكن، السكن هو سعر واحد لشخص أو شخصين أو 3. بالنسبة للدخول المناطق السياحية احنا ضربنا سعر شخص واحد فقط. هذا ما حبيت ان انا اوصله لكم. ومن الافضل انك ترتب امورك، تضرب حساباتك، يعني تحسب مدخراتك كم، هل هي بتكفي كم يوم، احسن لك ما توصل هنا وبعدين تتعب في الاوضاع هنا لانه بصراحة المعيشة في اندونيسيا مش رخيصة كما يقولوا. إذا كنت بتعيش عيشة العرب مش رخيصة نهائيا، لا تسمعوا من يكذب عليكم.
فيكون إلى هنا تممنا فيديونا لهذا اليوم، فأتمنى منكم المشاركة والإعجاب ومشاركة الفيديو ليعم الفائدة للجميع، وتحياتي لكم ودمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نراكم في الفيديو القادم.